كي يجوا عندكم الضياف. هذا وليدك؟ ايه وليدي. يبان متربي، خموس عليه. ايه هاكي تشوفي، هذا ملي زاد هو عاقل. ماما شكون هذه الكشروده؟ شا قلت؟ كشروده. اسكت اسكت. شاهي شاهي، انا كشرودة؟ شا جيتي ديري عندنا؟ جيتي تاكلي الكاطو؟ روحي لداركم روحي. تحوس في طاطاك من داركم؟ دارنا حنايا تاعنا ماشي تاعكم. اسكت اني نهضر معاك، اسكت. ماما اعطيني الكاطو، الضياف خير مني، واعطيني الكاطو وانا الله يسهل. روح اخرج برا دوك نعطيلك، اخرج. لا لا اعطيني دروك، déjà ني عطيت لكم من وقتي وريحت معاكم. شاك تقول؟ ريحت معاكم غير جابت تعطيني الكاطو. ماما اعطيني خليني نروح. وليدي عليك تقبح علاه؟ نقباح انت اش دخلك؟ déjà انتوما داركم خنزه، فيها l'humidité، فيها البيبان مصدين، الحيطان مسخين. ما ديريش عليه، طفل صغير مسكين مو عارف والو. طفل صغير هذه هضرتها كبار راه يهضر فيها. ادي روحي روحي الغد، روحي امشي. اني رايح اني رايح. نزيد نسيبك في دارنا نشكي بك لعمي la police. سمحي لي ما بقاتش قاعدة هنايا، انا كنت عندي وليدي كيما كاين نربطو، هذه تربيه هذه. حنا بكري كانوا غير يخزروا فينا نهبطوا ريساننا. ادي روحي روحي الغد، روحي امشي. بهدلتني الله تجيبها لك اليوم، اللحم ناكلو لك، اروح تشرب. انا نجري وما تجري، انا نجري.